in diesen gemischten Völkern wird es immer wieder einige rassisch sehr gute Typen geben. Hier, glaube ich, haben wir eine Aufgabe, die Kinder von denen zu uns zu nehmen, sie aus der Umgebung rauszutun, und wenn wir diese Kinder rauben müssen und stehlen müssen. Entweder wir gewinnen das gute Blut, was wir verwerten können, und ordnen es bei uns ein. Oder, meine Herren, das sind nun, Sie mögen es grausam nennen, die Natur ist grausam. Oder wir vernichten es. Aber drüben lassen, damit unser Gegner fähige Führer bekommt, fähige Kommandeure, das können wir vor unseren Ahnen und können wir vor unseren Söhnen nicht verantworten. Господи, сохрани и помилуй меня, огради меня от ворога. عندما اكتشفت فظاعة ممارسات النظام النازي قبل أسبوع من نهاية الحرب العالمية، العمل يجعلك حرا. عبارة نازية علقت على بوابة المخيم. Kommunist, Jude. Jude. Legt an. Feuer! وفي كل علبة 3 أسرى. وفي السنوات الأخيرة من الحرب العالمية الثانية كان الأسرى يضغطون فيكون في العلبة 9. Überzeugung, dass wir mit Gott an einmal die Stunde kommen, in der die Millionen, die uns heute verfluchen, hinter uns stehen und mit uns begrüßen werden dann das gemeinsam geschaffene, wiedererkennende, wiedererfahrene, neue deutsche Reich, der Grüne und der Ehre und der Kraft und der Herrlichkeit. Gehorsam ist und ihr müsst euch in den Gehorsam üben. Wir wollen, dass dieses Volk ein Friedleben und aber auch tapfer ist, und ihr müsst friedfertig sein. أعزائي المشاهدين، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أهلا فيكم في حلقة جديدة من برنامج إكس. سنة 1933 ألمانيا النازية تعلن الحرب العالمية الثانية. دمار، قتل، قصف في كل بقاع الأرض، وهي الحرب رح تستمر حتى وقوع ألمانيا النازية سنة 1945. على مدار 12 سنة تقريبا الألمان النازيين بيعملوا أبشع تجارب وحشية عبر التاريخ. أغلب هذه التجارب تقام في داخل معسكرات الاعتقال النازية في ألمانيا. ألمانيا النازية تدخل وبدون سابق انذار بتقتحم وبتحتل العديد من الدول بدون اي استثناءات، بتخطف وتأسر عشرات بل الالاف من العسكريين والمدنيين العزل اللي قاعدين في بيوتهم، رجال سيدات مسنين بيتم أسرهم ورميهم في معسكرات التعذيب مشان يتحولوا فيما بعد إلى فئران تجارب، لدرجة أنه تسمت هاي التجارب باسم نازيز هيومن اكسبريمنتيشن، التجارب البشرية النازية. هاي التجارب بيتم تنفيذها بأيادي علماء وأطباء وباحثين ألمان، يعني كلهم مثقفين، لتيسير تحقيق الحل النهائي للإبادة الجماعية لليهود. أسس كمان الألمان النازيين محتشدات الإبادة في بولندا، الدولة اللي فيها أكثر جالية يهودية في أوروبا
أوروبا في ذاك الوقت. كانت محتشدات الإبادة هي عزيزي قد صممت لغاية القتل الجماعي، وتم تأسيس خليمنو أول محتشد للإبادة في ديسمبر سنة 1941، حيث تم إعدام اليهود والغجر بالغاز في عربات الغاز المتنقلة. وفي سنة 1942 أسس النازيين سوبيبور وبلزيك وترابيلينكا، هدول محتشدات للإبادة. قتل اليهود القاطنين في جنرال جافرمنت، هذا أقليم داخل بولندا المحتلة، قتلوهم قتل منظم. عزيزي المشاهد، تنتهي الحرب العالمية الأولى في سنة 1918 بشوي. بعد الحرب العالمية الأولى اتطورت الأسلحة وصارت الحرب تنخاض بشكل مختلف. أغلب الدول اللي طورت أشكال جديدة من السلاح، ولكن ألمانيا من الواضح كانت مستعدة بشكل جديد ومختلف للحرب. مو بس الجنود أو العسكريين، لا، المجتمع كله بكل فئاته، كله يعني كله بشكل عام، بكل موارده وطاقاته، بكل طاقاته، بكل العاملين فيه، من المدنيين، النساء، الرجال، الشباب، بمختلف جهودهم وخبراتهم. اللي بعدها كان بيتم شحن وتوجيه طاقتهم للعمل ولخدمة الحرب اللي جاية بين قوسين. الأطباء، بالإضافة طبعا لعلماء الأحياء والوراثة والفلسفة وعلم النفس وغيرها. فتدفع ألمانيا النازية بتمويل ضخم جدا للأطباء تبعها، وتوفر لهم المباني والمعدات والأدوات وكل اللي بيلزمهم. والهدف أنهم يقوموا بتجارب وأبحاث تخدم أغراض الحرب على حساب أجسام وأرواح البشر، أنو بشر اللي تم أسرهم. يعني تجارب مشان نفهم إصابات الجنود ونتعامل معها بالإسعافات السريعة والفعالة، تجارب مشان نخترع علاجات فعالة للأمراض اللي بتصيب الجنود، تجارب مشان نصنع أسلحة بيولوجية ضد العدو. هذا الكلام اللي كان بيدعيه قادة الحرب والأطباء أنه الناويين يعملوه، ولكن الحقيقة واللي صار بالفعل أبشع وأفظع بملايين المرات من أنه ينحكى أو ينوصف بالكلمات. هذا الكلام اللي كانوا بيدعيه قادة الحرب والأطباء. ألمانيا النازية ما اكتفت بتنفيذ التجارب هاي على الجنود اللي بتأسرهم وسط الحرب، وإنما كمان على المدنيين اللي بتعتقلهم من البلاد اللي بتقتحمها، نساء، أطفال، كبار سن، مرضى، ما بتفرق. بالعكس، هذا رح يخلي نتائج التجارب أوسع ومتنوعة، وكمان زودت عليهم الآلاف من أي أقليات دينية أو أشخاص أصحاب إعاقات أو حتى أمراض مزمنة، وأشخاص متورطين في جرائم، أو أشخاص ثانيين من ألوان بشرة مختلفة، وحتى كل شخص ما بيعجب أصحاب القرار. يعني الموظف المسؤول هو صاحب السلطة، هو اللي بيحدد مصير الأشخاص. نحن اليوم هون ما رح نحكي عن ملايين الضحايا اللي ماتوا في الحرب ضد الجيش الألماني النازي بدون أي سبب، أو حتى الناس العزل اللي كانت ساكنة في بيوتها وتم اقتحام بلادها والاعتداء عليهم واختطافهم وبعدها إعدامهم بمختلف الطرق على يد ألمانيا النازية في الحال وفي اللحظة، واللي راحوا ضحايا للمجاعات والأمراض المعدية اللي تسببت فيها الحرب بشكل عام، ولا الملايين اللي تم التخلص منهم أو إقصائهم تحت شعارات التطهير العرقي والارتقاء بنسل البشر. بل بدنا نحكي عن بعض الوقائع والتجارب اللي تم نقلها لنا من ناس عاشت هاي التجارب بنفسها بمختلف أنواعها. يا لطيف، عشرات المشاريع والتجارب المختلفة، كل مشروع له شكل عذاب مختلف وبطريقة مختلفة، واللي راح نحكي عن البعض بس منها اليوم. وهذا بس جزء أو معلومة بسيطة عن اللي صار في الحقيقة، وما خفي كان أعظم. من أشهر التجارب تجربة غاز الخردل، موسترات غاز اكسبريمنتس، يمكن هيك تنقال. هو غاز سام جدا بيدمر الرئتين، كان بيتصنع منه قنابل غاز وبتنرمى على الجنود في داخل الحرب. أي جندي بيستنشق الغاز هاد بيختنق. بدأوا المسؤولين على المشروع من الأطباء النازيين يفتحوا الغاز ويعرضوا الأسرى والمساجين للغاز السام هاد ليدرسوا تأثير الغاز على البشر. اختنقوا ومات طبعا أغلب المساجين اللي تعرضوا لهذا الغاز، واكتشفوا فيما بعد أنه الغاز هاد بيتسبب في طفرات وتشوهات في الحمض النووي للإنسان. يا سلام، يعني لو حتى نجا منه أي حدا، أي مسجون، رح يواجه فيما بعد احتمالية عالية لظهور أنواع من السرطانات مثل اللوكوميا. اللوكوميا هاد مرض خبيث. وفي سنة 1942 في برانافيتشي في داخل بولندا، داخل بيت تابع للقوات الألمانية النازية. هذا البيت كان بيسكنه ضابط نازي كبير، يعني عالي الرتبة. صارت في حادثة أنا بشوفها من أحقر
التجارب اللي قرأتها لحد اليوم. في هذا البيت كانوا معتقلين صبي صغير عمره بين ال 11 وال 12 سنة. هذا الصبي كانوا رابطينه بكرسي بحيث ما يقدر يتحرك أبدا ولا بأي اتجاه، وحطوا فوق راسه مطرقة تتحرك بشكل آلي. هاي المطرقة يا عزيزي بتنزل على راسه كل كم ثانية. التعذيبها تخلى الصبي جن، وفي الأخير طبعا يموت. تجربة تانية في سنة 1942 إلى حوالي سبتمبر 1943، أكثر من سنة كاملة تم فيها تجربة تمزيق وبتر الأطراف، تجارب زراعة العظم والعضلات والأعصاب في معتقل رافنسبورغ. طبعا كثير من الجنود في الحرب كانوا بينصابوا بإصابات خطيرة لدرجة أنه كانوا بيفقدوا أطرافهم وأجزاء منها، وكان المطلوب من الأطباء هدول يلاقوا طريقة مشان يعيدوا زراعة وتركيب أو حتى نقل عضلات وأعضاء وعظام للأشخاص اللي فقدوها. وبالتالي الأطباء النازيين شو يعملوا؟ يقوموا بتمزيق أعضاء وأطراف كتير من المساجين بكل دم بارد، أجر من هون، إيد من هون، قلب من هداك، شيء مرعب، مشان يحاولوا فيما بعد يتدربوا كيف يصلحوها جراحيا. وفي شهادة واحد من هدول المساجين اتوثقت شهادته، شاف أنه تم أخذ بعض الأطراف من المساجين بعيونه بهدف نقلها وتوصيلها بأجسام الجنود الألمان اللي كانوا فقدوا أطرافهم أثناء الحرب. وكمان القسوة المتوحشة أكثر أنه العمليات الجراحية هاي كانت بتتم بدون تخدير الشخص ولا مسكنات ولا اهتمام بالجرح بعد العملية، وطبعا بدون موافقة الشخص. فلك يا عزيزي أنك تتخيل اللي حصل. والله أنا ما بعرف شو بدي أقول. الجيش الألماني يا عزيزي ما متعود على البرد، فلما دخلوا روسيا والجيش الروسي متعود على البرد القارس والثلوج وكل أنواع الظروف في هذيك المناطق، هون كان الألمان صعب عليهم مواجهة الجيش الروسي، بالأخص لما واجهتهم كثير من المشاكل مثل تعطل سلاح الدبابات والطيارات الألمانية في هذاك الجو. الظروف قاسية جدا. أغلب الجيوش الألمانية ما كانت بتموت في الحرب مع الجيش السوفيتي، بل كانوا بيموتوا من ضغط الجو بسبب البرد والثلج. فهون شو بيعملوا الأطباء النازيين؟ بيبدأوا الأطباء النازيين تجارب غرف الضغط. هاي عبارة عن غرف الأطباء هن اللي بيتحكموا بضغط الجو جواها، فبيقوموا بيجيبوا المساجين وبيحبسوهم جوات هاي الغرف وبيبدأوا يغيروا في ضغط الجو ويراقبوا التغيرات في أجسامهم. عزيزي المشاهد، المساجين اللي ما كانوا بيموتوا فورا بسبب التغيرات العنيفة هاي كان بيتم قتلهم عن عمد مشان جثثهم تتشرح، ويدرس الأطباء التغيرات الدقيقة جوا أنسجتهم. كمان كان بيتم تغطيس المساجين داخل أحواض مي باردة جدا درجات الحرارة فيها توصل لأقل من 5 تحت الصفر، أو إطلاقهم عراة تماما في العراء في درجات حرارة أقل من الصفر. وأكيد ما في داعي أقول لك أنه أغلب المساجين ماتوا بهي التجارب. عدد التجارب هاي كان بحدود 360 إلى 600 تجربة. واللي أبشع من هيك، هلا بتسأل حالك ليش في أبشع من هيك؟ إيه يا عزيزي، في أبشع من هيك. اللي ما كان بيموت من البرد غالبا بيموت في الخطوة اللي بعد هاي، لما الأطباء النازيين كانوا بيحاولوا يجربوا طرق مختلفة مشان يرجعوا درجة حرارة الجسم الإنسان للطبيعي. ومن ضمن الطرق والتجارب هاي كانوا انهم بيغطسوا المساجين بمياه مغلية في درجات حرارة عالية. ولكن كان في كمان مشاكل تانية بيعاني منها الجيش. من هاي المشاكل نقص الغذاء ومية الشرب لفترات طويلة اثناء الحرب. هون الاطباء النازيين تخطر على بالهم فكرة ويقوموا يعملوا تجربة اسمها سترافيسيون اكسبريمنتيشن او تجربة الجوع. التجارب هاي انهم يقوموا بتجويع مئات من المساجين ومنعهم من اي مصادر من الاكل او الشرب، والهدف من التجربة هو دراسة تأثير الجوع عليهم. واللي كان بينجو منهم يا صديقي كانوا الأطباء يجهزوه مشان يدخلوه في تجارب جديدة. وفي تجربة من أغرب التجارب هي تجربة سي ووتر اكسبريمنتيشن، يعني تغذية على مياه البحر المالح. هاي التجربة خطرت على بال أحد الأطباء، هذا إذا فينا نسميهم أطباء أصلا بعد كل هاي الوحشية. لو أنت في مكان ما فيه غير مي البحر، يا ترى قديش فينك تعيش عليها؟ كيف بدهم يعرفوا؟ يرجعوا يعملوا تجاربهم. ما في مساجين كتير عنا وفينا نعمل التجارب اللي بدنا اياها، مين رح يحكي معنا؟ ما في حدا يقدر يحكي او حتى يمنعنا. المهم يرجعوا يعملوا التجارب الوحشية الخالية من الإنسانية على المساجين. تخيل كيف كانوا المساجين يقضوا وقتهم ايامهم بين البرد والعطش والجوع والضعف. كل هذا وما حكينا عن الإهانات وطريقة تعامل الجنود معهم، ولسه عندك تحمل الجسم وتحمله من الداخل. التجارب كانت بتعملهم اضطرابات في وظائف الأعضاء واضطرابات في الوعي.
وأغلبها بينتهي إما بالغيبوبة أو الوفاة. وكمان الجثث اللي خلفتها المعارك والجنود اللي عمال بيعيشوا بهي الظروف خلف وراه تلوث، مما خلق وراه أمراض معدية. ومشان الأطباء النازيين يدرسوا الأمراض هي ويعملوا لها علاجات، شو يعملوا؟ عملوا تجربة الأمراض المعدية. بيتم في التجارب هي حقن المساجين بكل دم بارد بفيروسات بكتيرية وطفيليات ملاريا وكوليرا وسل رئوي وفيروسات تانية. وقاموا الأطباء النازيين بعمل جروح عميقة في أجساد المساجين، ويقوموا بكل برود يلوثوا هاي الجروح ببقايا زجاج تراب مشان تلتهب وتتسمم، مشان بعد هيك يحاولوا يعالجوها بمختلف انواع الكيماويات. سلفونميد اكسبريمنتيشن او تجربة السلفونميد. السلفونميدات هي مجموعة من الادوية الاصطناعية اللي بتحتوي على مجموعة سلفونميدات الكيميائية اللي ثبتت فيما بعد طبعا انها كانت غير فعالة، وانه النازيين اصلا ما كانوا بيداووا الجروح. فلك ان تتخيل مثل ما قلت معاناة المساجين. عزيزي المشاهد، ماذا لو قلت لك انه في تجارب اغرب من هاي؟ في احد التجارب الغريبة هاي بيقوموا اثنين نازيين هن ألبرت هايم وكارل، قاموا بتجربة على السجناء المثليين في منطقة اسمها ميتهاوزن في محاولة منهم لعلاج المثلية. كمان عملوا تجربة experiments on twins، تجارب على التوائم في معسكرات الاعتقال. التوائم بهداك الوقت كانت ظاهرة غريبة وغير مفهومة، اثنين يكونوا بيشبهوا بعض وبيتشابهوا في الصفات وكيف تنتقل من جيل إلى جيل. القائد المركزي للتجارب جوزيف فيربينكلي سنة 1943 وسنة 1944. الوثائق بتقول، وهذا الشيء مثبت، أنه أطباء النازية قاموا باختطاف 1500 طفل أو جوز من التوائم من أهاليهم، وقاموا بترتيب هاي التوائم حسب العمر والجنس وحطوهم داخل سكنات الجنود بهدف إجراء تجارب طبية عليهم وحتى على أمهاتهم. المهم صاروا يفصلوا بين التوائم ويعرضوا واحد منهم لأنواع من الكيماويات أو السموم والجراحات والأمراض وغيرها مشان يدرسوا شو ممكن يكون مصير الثاني، مثل تجربة حقن الصبغ في عيون الأطفال مشان يعرفوا هل من الممكن أنها تغير لون العيون. تجارب تانية كمان كانت محاولة خلق توأم ملتصق، وهون عزيزي كانوا يخيطوا اثنين من التوائم في بعض أو مع بعض مشان يشوفوا شو اللي ممكن يصير. طبعا بالأخير ما كان يصير شيء، وبما أنه ما في عناية جرح العملية كانوا بيتلوث والأطفال يا عزيزي بيموتوا. نجا من 1500 طفل وطفلة حوالي 200 أو أقل. سنة 1945 بتنتهي الحرب العالمية الثانية، يهزم الجيش الألماني ونسمع خبر انتحار هتلر بدون أي دليل قاطع على انتحاره. وهون كانت الصدمة لما اقتحمت الجيوش المنتصرة ألمانيا واكتشفت المعسكرات هاي المحاطة بأسوار شائكة عالية تقتحمها ويتم الإفراج عن المساجين اللي في داخلها اللي كانوا لسه على قيد الحياة، أو بس اللي ضلوا منهم على قيد الحياة، أو بالأحرى اللي لسه عم يتنفسوا، وإذا صح التعبير اللي كانوا لسه بس عم يتنفسوا. وبرجع بذكرك عزيزي المشاهد، هاي بعض التجارب، في تجارب أبشع من هيك بعشرات المرات لدرجة صعب جدا أحكي لك تفاصيلها. وتخيل كمية المعلومات والقصص اللي اندفنت مع أصحابها وما عرفنا عنها أو حتى عنهم أي شيء. ضحايا الحرب العالمية الثانية عزيزي عليه خلاف، وصعب أن يتم تسجيل وحصر الأعداد وهويات كل الضحايا اللي خضعوا للتجارب الطبية النازية. الآلاف والآلاف من اللي دخلوا المعسكرات ما طلعوا منها أصلا، وما زالوا لحد اليوم مجهولين الهوية. وعلى مر السنين الماضية كان بيتم بالصدفة اكتشاف مقابر جماعية سواء داخل معسكرات التعذيب أو حتى في أماكن تانية، ولسه بيتم اكتشاف مقابر تانية لحد اليوم، لأنه في جدال وتشكيك حوالين اكتمال ودقة كثير من المعلومات، لأنه معظم القصص اللي وصلت لنا كانت عبارة عن شهادات للضحايا القليلين اللي نجوا واللي كان لسه عندهم القدرة على استعادة الذكريات ونقلها. والمؤرخين رفعت طبعا عشرات الآلاف من القضايا من قبل الناجين اللي بيطالبوا بتعويضاتهم عن الأضرار النفسية والجسدية. مثل بولندا في هاي السنة 1/9/2022 بولندا بتطالب 1.3 مليار يورو تعويضا عن أضرار ألمانيا النازية. بولندا بتقول
ألمانيا لم تدفع بعد ثمن جرائمها ضد بولندا، وأنه العديد من المجرمين النازيين لم يعاقبوا، بل بعضهم شغل مناصب عالية في ألمانيا بعد الحرب. ولكن يا عزيزي للأسف كثير من الضحايا ما قدروا يثبتوا أنهم أصلا ضحايا، لأنه معظم السجلات إما ضاعت أو تم إتلافها من قبل الألمان النازيين، وتخلصوا من الوثائق هاي بسرعة بعد نهاية الحرب مباشرة. والضحايا القليلين اللي قدروا يثبتوا أنهم ضحايا أصلا وأنهم تعرضوا للتعذيب كانوا مضطرين يخضعوا لأسئلة تعتبر أسئلة مستفزة وفحوصات وتقديرات وتقييمات. أسئلة كالتالي: كنت مسجون بس ولا بتتعرض للتعذيب كمان؟ كانوا عم بيعذبوك ولا كنت عم تخضع للتجارب؟ طب يمكن كانوا عم يعملوا عليك تجارب وأنت اللي فهمان أنه عم بيعذبوك. بدون أي مبالغة هي فعلا كانت الأسئلة اللي كانوا مضطرين للأسف أنه يجاوبوا عليها. مشان شو؟ مشان يثبتوا أنهم فعلا ضحايا. طيب معلش، ما دام أنتوا كنتوا عم تعملوا تجارب بتفيد البشرية مثل ما عم تقولوا، على الأقل لازم وبعد كل هاي التجارب يكون في نتائج، لأنه كانت الحجج أنه هاي تجارب طبية وبهدف نبيل وعلمي. عادي، ما في مشكلة. وين النتائج؟ الحقيقة أنه تم تدمير هاي النتائج كلها. معظم الأوراق والسجلات المسجل فيها خطوات التجارب ونتائجها تم تدميرها كمان عن عمد. الهدف هو إخفاء الجرائم، وبالنظر إلى الظروف اللا إنسانية اللي عاشها المساجين وعدم موافقتهم، بيرفض العلماء اليوم بشكل كبير استخدام نتائج التجارب اللي صارت في داخل المحتشدات النازية، لأنه تجارب بهذه الوحشية وأصحابها عانوا هاي المعاناة السيئة. كيف بدنا نستخدمها؟ بكل بساطة. طيب مصير الضحايا وعرفناه، مصير الأطباء شو كان؟ بعد الحرب قوات الحلفاء المنتصرين قاموا وعملوا بعض المحاكمات العسكرية لقادة ألمانيا النازية بهدف إدانتهم بجرائم الحرب اللي ارتكبوها. جزء من المحاكمات هاي تخصص للأطباء النازيين. تخيل بعد كل هذا الشيء لازم تثبت انك ضحية. اي محكمة هون ممكن تحقق العدالة؟ بالاخص في هاي اللحظة. ومن بين مئات الاف الضحايا اخذوا شهادة حوالي 100 شاهد فقط. تخيل 100 شاهد فقط من مئات الالاف. ومن بين عشرات والاف الاطباء اللي ارتكبوا الجرائم سواء بايديهم او باوامر منهم، تم محاكمة اقل من 30 طبيب، واغلبهم تم تبرئتهم، وربعهم تم الحكم عليهم بحكم الاعدام. ولكن للاسف كثير منهم طلعوا من السجن قبل ما يقضوا المدة، ومنهم اللي خرج وطلع وكمل حياته بشكل طبيعي جدا. حتى البعض منهم استعاد رخصة مزاولة المهنة وكمل حياته المهنية عادي لحد ما ياخد راتب المعاش. كانت النساء يا عزيزي مجندات في صفوف النازيين في معسكرات الاعتقال، وبينتموا عموما لقوات الأمن الخاصة كحارسات وسكرتيرات وممرضات. تدربت المجندات في معسكر رافنسبورغ. هذا المعسكر قريب من برلين. معظمهم من أصول اجتماعية متوسطة ومن هون أعلى. حاكموا بعض النساء بعد الحرب، وكانت السيدة هيرتا أوبري هوسر، يمكن هيك اسمها، طبيبة شاركت في التجارب الطبية النازية في معسكر رافنسبورغ في سنة 1940 حتى سنة 1943، وهي كانت المرأة الوحيدة من بين النساء اللي كانت في قفص الاتهام في محكمة الأطباء الشهيرة في نورنبرغ. هي كانت مسؤولة عن إصابة 86 امرأة بالفيروسات وقتل الأطفال، وحكموا عليها بالسجن 20 سنة، وبعدها تخففوا ل10 سنوات، وفي الآخر قضت بس 5 سنين أو أقل في داخل السجن، وطلعت حسن سير وسلوك اللي هو نذبح نقتل نحرق وفي الأخير نطلع مؤدبين وكأنه شيئا لم يكن. لا، وفتحت عيادتها مرة تانية في غرب ألمانيا، وما انسحب منها ترخيص مزاولة المهنة غير بالصدفة وهي بالعيادة. وركز هون، وهي بتكشف على أحد المرضى، والمريض طلع أحد الناجين من معسكرات التعذيب اللي هي كانت مسؤولة عنه. تخيل أنت تكون في هذا الموقف. يا إلهي. أكبر اسم بين كل الأطباء واللي بيعتبر مدير المشروع كله كارل أوغوست جانسكين، واللي كان ملقب بملاك الموت. هاد ما انقبض عليه، وفشلت كل محاولات الحلفاء والموساد والدنيا كلها في العثور عليه، وما تم محاكمته، وبيحكوا عنه انه مات وهو مغير اسمه وهويته. وفي ناس بتقول اثناء هروبه اخذ معه كل الاوراق والسجلات اللي كان مسجل فيها معلومات ونتائج التجارب. الشيء الفريد اللي صار هو ما حدا حكى أو سأل هل يا ترى ما كان في أي حدا من الألمان نفسهم معارض لهي الأعمال والسياسة. بين ملايين الألمان عزيزي المشاهد كان في شخص واحد، هي ليزوليت هيرمان. احتجت الطالبة الشيوعية ليزوليت هيرمان في سنة 1933 ضد تعيين أدولف هتلر مستشارا، وتمكنت من الحصول على معلومات وأرسلتها إلى حكومات أجنبية حول إعادة تسليح ألمانيا. في سنة 1935 تم القبض عليها
وقتها وحكم عليها بالإعدام بعد سنتين، وتم تنفيذ الحكم في سنة 1938. كانت أول ألمانية تعدم منذ بداية الحكم النازي في تاريخ ألمانيا. وخلينا نكون واقعيين شوي، أنا مشان أحكم على شخص بجريمة لازم يكون عندي تعريف واضح للجريمة هاي أو إثبات عليه أنه اخترق قانون معين مشان أعاقبه على أساسه. الأطباء هدول اخترقوا أي قوانين بالضبط، بالأخص بهداك الزمن. الحقيقة المرة أنه ما كانوا اخترقوا أي قانون، لأنه أصلا لحد نهاية الحرب العالمية الثانية ولحد 70 سنة الماضية ما كان في أي ميثاق أو قوانين منظمة للتجارب على البشر. عزيزي المشاهد، الطب والبحث العلمي أو التجارب بشكل عام على البشر ما كان لها أي نظام أو قانون محدد. لذلك الصدمة اللي عاشها العالم لما اطلعوا على الحرب بعد نهايتها خلت المتخصصين يتحركوا لأول مرة في التاريخ لوضع ميثاق أخلاقي بينظم للأطباء شغلهم في التجارب العلمية على البشر، ويكون أول بند فيه informed consent أو الموافقة المستنيرة. يعني الشخص اللي رح يتطوع للتجربة يعرف وفهمان كل تفاصيل التجربة، يعرف مين بيجربها وشو مصلحته وهل رح تفيد المجتمع العلمي وكيف رح تأثر عليه وعلى صحته ونفسيته في الحاضر والمستقبل. وبعد ما يعرف كل هاد يوافق عليه بدون ضغط من أي جهة، والموافقة هاي تتسجل وتتوثق كموافقة مستنيرة، يعني يوافق وهو على نور بكل شيء. باقي البنود كانت في إطار أنه تجارب تكون مرت بخطوات على حيوانات التجارب قبل ما تنتقل لخطوة التجريب على البشر، وأنه المتطوع في أي لحظة يقدر ينسحب من التجربة لأي سبب خاص فيه. عزيزي المشاهد، في كتير وقائع على مر التاريخ تحول فيها الطب في أيادي صناع القرار السياسيين والاقتصاديين وقادة الحروب إلى أداة للتعذيب والترهيب والقتل. هاي التجارب والانتهاكات الوحشية في النهاية أدت إلى قانون اسمه نورنبرغ لأخلاقيات مهنة الطب. اليوم تم وضع قوانين تحفظ جسد وكرامة الإنسان. وعلى فكرة نحن بهاي الحلقة ما حكينا عن المعاداة السامية أو مراكز الإحراق الهولوكوست ونفي البشر بشكل عام بهديك الفترة، ولا عن الجيتو ولا الإبادات الجماعية اللي صارت وشو هي أصلا، وعمليات الترحيل، ولسه أكتر بكتير. الموضوع معقد وكبير بكل معنى الكلمة، رح نعمل كمان عنه حلقة قادمة لأنه معناه حقيقية بكل معاني التعبير. حتى لما كنت عم بعمل البحث انصدمت بكتير حقائق ما كنت بعرفها ولا تصدق لو ما كانت موثقة من قبل أشخاص هن نفسهم عاشوا هاي التجارب وعاشوا وشافوا هاي المأساة بعيونهم وحكوها في المحاكم. الجيش الألماني بوقتها من الظاهر كان مخطط لهذا الشيء كتير منيح وجاهز من كل النواحي. اللي أنا حابب أقول لك إياه إنه هذا الشيء كان صدمة أو عنصر إرهاب. الناس بهذاك الوقت ممكن كان في ناس خايفة، ولكن الصمت اللي ساد برأيي هو اللي خلى وشجع النازيين على الاستمرار وتطوير هاي التجارب الوحشية على البشر، لأنه كمية الناس المعتقلة وكمية الدول اللي تم اقتحامها مع بعضها أقوى وأكثر من الجيش النازي وقوة ألمانيا. عزيزي المشاهد، أنا ما لي علاقة بأي شيء من هذا الحكي، وإثباتا لهذا الكلام المصادر اللي بالوصف، روح تأكد بنفسك وشوف. بس لا تنسى بطريقك تشترك في القناة وتفعل زر الجرس وتعمل لنا لايك، وروح شاهد الحلقات السابقة. وتحذير لمحبي هذه القناة، إذا شفتوني انقطعت عن اليوتيوب أسبوعين أو أكثر اسألوا علي، تمام؟ ما في داعي أقول لك ليش. وأنا حابب أتشكرك عزيزي المشاهد بأنك وصلت معنا لنهاية حلقة اليوم، وبتمنى أشوفك بالحلقات اللي جاي وأشوف تعليقاتك ورأيك في الحلقات ونصيحتك مهمة طبعا لتطوير القناة وصناعة محتوى أكثر وأرتب وأحلى وأفضل. سلام.